ازاي في ناس كتير ما تعرفش المكان ده؟ انا بجد مش عارفه. المكان ده موجود في القاهره. لو انتم مهتمين بديكورات المطبخ، ديكورات البيت، لو عندكم جنينه وعايزين ديكورات اوت دور، يبقى انتوا لازم تكونوا بتروحوا المكان ده. المكان ده في القاهره، قريه الفخارين اللي موجوده في الفسطاط. المكان ده انا لازم اروحه تقريبا مره كل شهرين 3، او كل ما بكون عايزه اجيب ديكور جديد للبيت. ولا مره فكرت اني اصور عشان دي مش سكتي، بس المكان مش واخد حقه، وفي ناس كتير للاسف ما تعرف. القريه كلها على بعضها من اول ما تخشوا لحد ما تخرجوا مش هتبطلوا فعلا انبهار. بس الورشه دي بالذات هي اللي استفزتني بجد اني اصور وان انا انزل فيديو، علشان شغلهم مش طبيعي. انا عايزاكم تتخيلوا الاطباق دي لو شفتوها في اي محل من المحلات المعروفه ممكن يكون سعرها كام. معظم وقت اليوم ده قضيته في نفس الورشه بسبب حاجتين هما اللي لفتوا نظري جدا. اول حاجه ان المكان ديزايناته مختلفه، ارتستيك بشكل مش طبيعي، يعني انا متاكده ان في فنان خطير هو اللي ورا كل ده. تاني حاجه هي الفينش، الفخار حرفه يدويه، القطعه الواحده بتعدي على بروسس طويله قوي علشان في الاخر تطلع لنا بالشكل النهائي ده. وانا حرفيا عيني مش عارفه تلقط غير اتقان وابداع. يعني هو الطبق ده طبيعي يا جماعه؟ مش بس اطباق وطواجن وديكورات للبيت والجنينه. اي مج حرفيا بتفكروا فيه هتلاقي عندهم ديزاينات اكتر من كده بكتير، حاجات ترندي، حاجات مختلفه ما شفتهاش قبل كده. عايزاكم تتخيلوا معايا المجات دي اسعارها كام، واعتقد واضح جمال الفينش اللي انا بتكلم عنه. الفيديو طبعا مختصر جدا عشان ما اطولش عليكم، بس هو المكان فعلا كله تحف. وانا بعيد فرجه على الفيديوهات اللي انا مصوراها عيني بتشوف حاجات ما كنتش شايفاها قبل كده، حاجات اللي ما صورتهاش كويس وما خدتش بالي منها غير وانا بتفرج على الفيديوهات. هي اطقم الشاي اللي في الخلفيات ورا دي، هما ازاي حلوين كده؟ انا عن نفسي ما شفتش حاجه زي كده في اي حته تانية. والاطباق اللي رسمتها منها فيها دي بالنسبه لي ليفل تاني من الشياكه والبساطه. وانا حاليا زعلانه من نفسي ان انا ما جبتش المبخره دي. قال ايه؟ علشان مش هعرف امسكها عشان هتسخن من الفحم. فلو انتوا بقى بتغيروا ديكور البيت، بتعزلوا رايحين بيت جديد، او لو انت عروسه اصلا بتجهزي عايزين تجيبوا هدايا مميزه، عندكم صحاب مش مصريين جايين مصر عايزين تبهروهم بحاجه حلوه جدا عندنا، لازم تاخدوهم زياره في المكان ده. بس ما تنسوش تدعوا لي لما كنتوش عارفين المكان ده. الورشه دي بالذات اسمها ورشه خليل مندور. انا دورت عليها اونلاين وما اعتقدش انهم عندهم اي بيج. الناس هناك كلها عارفه بعضها، فانتوا لو مش عارفين توصلوا للورشه اسالوا اي حد هيدلكم. وطبعا هي مش الورشه دي بس، هو انتوا كل ما تخطوا خطوه هناك هتشوفوا ورشه مختلفه فيها شغل مختلف. عايزه اقول لكم ان كل الديكورات اللي كانت طالعه ترندي فتره كلها طالعه من هناك. وفي براند ما بدون ذكر اسماء كان بيبيع فوانيس رمضان فخار ب1000 وحاجه، انا شفتها هناك ب 150 جنيه. قبل رمضان ان شاء الله لازم نعمل طلعه جديده، نشتري ديكورات للبيت واطباق جديده للعزومات. وفوق كل ده التمشيه هناك بجد لذيذه قوي، بس حاولوا تروحوا لما الجو يبتدي يبرد شويه. احنا محتاجين نروح الصبح عشان نلحق الورش وهي لسه فاتحه. وبس كده، باي باي.